السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم. في الفيديو هذا باش نصلحوا l'exercice D. باك سيونس 2020. اوكي، سيسيون برينسيبال exercice complexe. هذا l'énoncé نتاع l'exercice. يقول لنا هني كي لو بلان est rapporté à un repère autonomie direct او اي في دون لا فيغور ديال النكس جوان. دونك اللي هي الفيغور هذه. On a placé les points A et B d'affixes respectifs. ZA égale à D exponentielle I pi sur 6. Donc, quel est A? Ou le B? Donc, d'affixe ZB égale à 1 demi ZA au carré. Ainsi que I le mêlé du segment AB. هذه I هي المليم تاع segment AB. باهي. أول حاجة هني كي قال لنا déterminer la forme algébrique de chacun des nombres complexes ZA et ZB. باهي. وقت تحطوا على الفورم algébrique d'un nombre complexe. Donc, الفورم algébrique d'un nombre complexe, تحطوا على الفورم هذه. donc Z égale à A plus IB avec A et B appartient à R. واضح؟ donc يلزمنا نرجعوا Z égale à A plus IB الفورم هذه. باهي donc نبداو هنيكاتي. donc A عندنا أول حاجة ZA égale à D exponentielle I pi sur 6. باهي égale à D كي نحلو l'exponentielle باش تولي كوسينيس pi sur 6 plus I sinus pi sur 6. واضح؟ باهي إيجال دي. طب باش نشوفو كوسينيس والسينيس. كوسينيس بي سر 6 راسين دو 3 سر 2 بلس إي سينيس بي سر 6 ان ديمي. دونك إيجال راسين دو 3 بلس إي. واضح؟ دونك هذه هي الفورم الجبريك نتاع زد أ. باهي إذا كانت عندو زد بي إيجال ان ديمي زد أ أو كاري إيجال 1 demi d exponentielle I pi sur 6 كلها au carré égal. باهي دونك كالعادة عندنا هنا كي 1 demi كي ندخلو الكاري تو دونك d au carré باش تعطينا 4 والاكسبونونسيال باش تولي اكسبونونسيال I pi sur 6 I pi sur 3. واضح باش تولي اكسبونونسيال I pi sur 3. دونك كي دخلنا كاري دي كاري باش تولي تعطينا 4 والاكسبونونسيال اي بي سر 6 دونك فوا دي باش تولي دي سر 6 باش ترجعها 1 سر 3. واضح دونك هاكا علاش راني كاتب اكسبونونسيال اي دو بي سر 6 ولات اكسبونونسيال اي بي سر 3. بيه ايكال 4 سر 2 باش تعطينا 2. باهي نحلو الاكسبونونسيال كوسينيس بي سر 3 بلس اي سينيس بي سر 3. واضح؟ باهي جيست نهبط شوي نكمل هنيكاتي. دونك زد بي ايكال دي. باهي كوسينيس بي سر 3 ان ديمي بلس اي سينيس بي سر 3 راسين دو 3 سر 2. اوكي ايكال دونك سامبليفيكاسيون باك 2 باش تعطيني 1 بلس اي راسين دو 3. واضح؟ دونك هنيكاتي وصلنا اللي زد ا ايكال racine de 3 plus I, ZB égale 1 plus I racine de 3. Donc, هذوما les deux formes algébriques تاع Z A و ZB. باهي في الكيستيون 2 دونك في البي هنا كي تجي لنا vérifier que l'affixe des points I égale 1 plus racine de 3 sur 2 الكلها فوق 1 plus I. كيستيون B نحبوا نوصلوا اللي ZI égale racine de 3 plus 1 كلها سير 2 1 بلس اي. باهي باش نوصلوا للحكايه هذه. باهي دونك باش نبدا هنيكاتي عندنا اي اللي مليان دي سيغمون ا بي ايكيفالون اللي زد اي ايكال زد ا بلس زد بي سر 2. اوكي اذا كان عندي الاي إذا كان عندي جيست لحظة نبدل الكولير. إذا كان يكون عندي نكتب دي بوان أ و بي. واضح؟ دونك نقولو مثلا عندنا إي هي المليان. باهي
l'affixe نتاع زد اي l'affixe نتاع زد اي هو لا سوم دي افيكس دي بوان على l'affixe نتاع ا مع l'affixe نتاع بي كلها سير دو. واضح؟ هكا علاش نكيت عملت زد اي يقال زد ا بلس زد بي سير دو. باه دونك نكملو نكاتي ايكال ان ديمي خالي ان ديمي على شيرة. دونك ونكمل عندي زد ا راسين دو 3 بلس اي بلس زد بي اللي هي 1 بلس اي راسين دو 3 ايكال ان ديمي. باه تنخلي الريال وحدهم والايماجينار وحدهم. دونك عندي راسين دو 3 بلس 1 دونك بلس اي. باه كي نخرج الاي فاكتور دونك لقيت باش تقعد لي راسين دو 3 من هذه باش تقعد لي راسين دو 3. واضح؟ باه بليس من هذه باش تقعد لي 1. واضح؟ دونك هاني كاتي عملت ان ديمي عندي راسين 3 بلس 1 هذوما لي ريال وحدهم. وبعد كده كي نخرج اي فاكتور دونك هذه باش تخلي لي راسين دو 3. دونك هكا علاش كاتي عندي راسين دو 3 وهذه باش تخلي لي 1. اوكي باه كمل. دونك زد اي ايكال ان ديمي. تو باش نخرج راسين دو 3 بلس 1 كلها اون فاكتور هاني كاتي باش تقعد لي 1. كي نخرج هذه اون فاكتور باش تقعد لي 1 بليس هذه باش تعطيني اي ايكال راسين دو 3 بلس 1 كلها سير 2 و 1 بلس اي. واضح؟ دونك هذه زد اي اللي حب عليها. باه تعداو توا كيستيون 2. باه نيكي دي كيستيون 2 قال لنا اون كونسيدير دون سي ليكواسيون 1. دونك هذه ليكواسيون 1 اللي هي زد كاري بلس 2 زد موان دي فو 1 بلس راسين دو 3 فو 1 بلس اي ايكال 0. soit m et n des points d'affixe respectifs z et 1 demi z carré où z un nombre complexe non nul et différent de 2. Ben, أول حاجة قال لنا montrer que le point I est le milieu de M si seulement si z est une solution de A. Ben, donc de A ben عندنا I donc باش نبدو من I et le milieu de AB équivalent ZI A I milieu de M. Juste لحظة نكتي غلط. دونك نكتي غلط نكتي مش AB M. Donc M1 I le milieu de M équivalent de ZI égale ZM plus ZN sur 2 équivalent ZI هي racine de 3 plus 1 sur 2 كلها pour 1 plus I égale به عندي ZM هي Z ZN هي 1 demi Z carré. اوكي donc plus 1 demi Z carré équivalent. تو باش نعمل باش نضرب هذه كلها في 4. اوكي باش نضرب ليكواسيون كلها في 4. دونك باش نضرب الجهه هذه في 4 باش نضرب الجهه هذه في 4. اوكي باه اش يولي عندي كي نضرب هذه كلها في 4 باش يولي عندي 2 راسين دي 3 بلس 1 و 1 بلس اي. اوكي علاش اني كيتولي عندي 2 خاطر 4 سير 2 دونك باش دير دي هذه تقعد 2 دي فور راسين 3 بلس 1 و 1 بلس اي. هذه اللي عندي هنا كاتب. باه تعال نبداو للجهه الاخرى. الجهه الاخرى دونك عندي 4 زد سير 2 4 زد سير 2 هذه باش تولي 2 زد. دونك 4 زد سير 2. باه بالنسبه لحكايه الزد كاري دونك عندي 4 سير 2 باش تقعد 2 هكا ولا باش تولي 4 سير 2 زد كاري باش تقعد 2 زد كاري. باه 2 زد كاري سير 2 باش تعطيني بليس زد كاري. دونك انا كتبت بليس زد كاري. باه ايكيفالون زد كاري بلس 2 زد موان الحكايه هذه كلها باش تحولها من الجهه الاخرى. دونك باش تولي موان 2 راسين دو 3 بلس 1 و 1 بلس اي égale à 0. Équivalent, et les z est une solution de l'équation. واضح. دونك بدينا من الاي اللي ملي دو امان وصلنا الى زد فالي في ليكواسيون. معناها زد كي نعملها في ليكواسيون باش تعطينا ايكال 0. دونك زد est une solution de l'équation E. واضح. باه تعداو تو البي
بيه نيكاتي قال لنا جوستيفي كي زاد ا تي سوليسيون دو اي سهل برشا نيكاتي لازمنا نعوض زاد ا في ليكواسيون نلقاها ايكال زيرو. باه دونك احنا باش نخرج باش نبدو كيما هكا باش نعملو زد ا او كاري بلس دي زد ا موان دي هو 1 بلس راسين دو 3 و 1 بلس اي ايكال ما نعملوش ايكال زيرو نعملو ايكال ويلزمنا نعوض ونلقاها ايكال زيرو واضح. دونك لازمنا نوصلوا الحكايه هذه كلها ايكال زيرو واضح ما نعملوش ايكال زيرو. باه نعوض زد ا دونك باش تعطينا دي اكسبوننسيال اي بي سر 6 au carré plus d fois d exponentielle e pi sur 6 moins d fois 1 plus racine de 3 fois 1 plus i. Donc نكمل لوطا ايكال به هذه باش تعطيني 4 اكسبوننسيال اي بي سر 3. هذه الحكايه الاولى. هذه او كاري باش تعطيني دي او كاري باش تعطيني 4 الاكسبوننسيال اي بي سر 3 باش تعطيني اكسبوننسيال اي بي سر 6 او كاري باش تعطيني اكسبوننسيال اي بي سر 3 واضح. دونك تهبط الدي حدا البي سر 6 باش تولي بي سر 3 بليس 4 اكسبوننسيال اي بي سر 6. هذه من الحكايه هذه خاطر دي فوا دي 4 اكسبوننسيال اي بي سر 6 به موان دي فوا 1 بليس راسين دو 3 1 بليس اي اوكي به ايكال 4 به اكسبوننسيال اي بي سر 3 هذه باش نحلها. دونك باش تعطيني كوسينيس بي سر 3 كوسينيس بي سر 3 هو ان ديمي بليس اي سينيس بي سر 3 سينيس بي سر 3 هو راسين دو 3 سر 2 دونك بليس اي راسين دو 3 سر 2 اوكي به بليس 4 اكسبوننسيال اي بي سر 6 دونك كوسينيس بي سر 6 هو راسين دو 3 سر 2 دونك هذا كوسينيس بليس اي سينيس بي سر 6 ان ديمي موان 2 و 1 بليس راسين دو 3 و 1 بليس اي واضح به ايكال به باش نخرج الان ديمي هني كاتي دونك باش تولي لي دي هو 1 بليس راسين دو 3 اي اوكي دونك نكتي عندي اي كيفاش على خاطر نكتي خرجت الانديمي كي نخرج الانديمي باش تولي لي 4 سر 2 4 سر 2 باش تعطيني 2 دونك كي نخرج الانديمي نكتي باش تقعد لي 1 ونكتي باش تقعد لي اي راسين دو 3 اوكي لا بليس كيف نكتي باش تخرج الانديمي دي راسين دو 3 بليس اي موان دي و 1 بليس راسين دو 3 و 1 بليس اي واضح به ايكال 2 دونك باش نلمد الحكايات هذوما الكل دونك باش تعطيني 1 بليس اي راسين دو 3 بليس راسين دو 3 بليس اي اوكي دونك خرجت الدي فاكتور ولمت هذوما زوز مع بعض دونك هذه 1 بليس راسين 3 وهذه راسين 3 بليس اي موان دي فوا الحكايه هذيك دونك اللي هي 1 بليس راسين دو 3 و 1 بليس اي جيست نهبط لوطا شوي ايكال دي تو كالعاده باش نلمد الريال وحدهم والايماجينير وحدهم باش نعمل 1 بليس راسين 3 بليس اي دونك الاي هذه باش تخلي لي 1 كي نخرج الاي باش تقعد لي 1 والاي راسين 3 كي نخرج الاي باش تقعد لي راسين دو 3 موان دي و 1 بليس راسين دو 3 و 1 بليس اي واضح ايكال 2 دونك كالعاده باش نخرج 1 بليس راسين 3 اون فاكتور هنا كاتي عندي بارونتيز ناقص دونك هنا باش نخرج 1 بليس راسين 3 كي نخرج 1 بليس راسين 3 دونك هذه باش تخلي لي 1 هذه باش تخلي لي اي اوكي كي نخرج هذه دونك باش تقعد لي 1 خاطر هذه كلها فوا 1 دونك هاك علاش نكتي عندي 1 وهذه فوا اي دونك هاك علاش نكتي عندي اي واضح موان دي 1 بليس راسين دو 3 و 1 بليس اي به دونك عندي كونستانت موان الكونستانت هي نفسها دونك الحكايه هذه كلها ايكال زيرو مادام زاد ا فيريفيت ليكواسيون وعطتنا ايكال زيرو دونك زاد ا est une solution de l'équation ايه اوكي دونك هني كاتي بدينا عوضنا زاد ا في ليكواسيون وصلنا اللي
الحكايه كلها دونك ايجال 0 معناها زد ا فيريفي ليكواسيون دونك زد ا تين سوليسيون دو ليكواسيون ا. به تعدوا الكيستيون 3 تو. به في كيستيون 3 قال لنا سوا زد سي لا ديزيام سوليسيون دو ليكواسيون ا et c'est le point d'affixe ZC égale le point d'affixe moins 2. Ben, أول حاجة donc 3A donner la valeur de ZA plus ZC. Ben, احنا عندنا ZA et ZC sont les solutions de l'équation E. Alors, عندنا ZA plus ZC égale moins B sur A. اوكي البي والان نتحطوا على البي والان تاع ليكواسيون دونك الخاطر ليكواسيون ديما تكون هكا مثلا ا زد كاري بلس بي زد بلس سي ايكال 0 دونك يدير لي لا سوم دي دي سوليسيون باش تكون موان بي سير ا. دونك كي عندنا زد ا بلس زد سي ايكال نذكركم بليكواسيون اي ليكواسيون اي كيما هكا هي زد كاري بلس دي زد موان دي 1 بلس راسين دي 3 1 بلس اي كلها ايكال 0. هذه ليكواسيون ام تاعنا اوكي. دونك نعوض الموان بي والا دونك باش تطلع كيما هكا باش تولي ايكال 2 سير 1 دونك 2 اوكي. علاش باش تولي ايكال موان 2 جيست دونك نصلح حكايتي موان 2. دونك زد ا بلس زد سي ايكال موان 2 على خاطر البي دونك هذه البي اللي هي 2 دونك الا هي 1 دونك هذه الا ايكال 1 اوكي. دونك هذه زد ا بلس زد سي. تعدي كويستيون بي montrer que OA cassé est un parallélogramme construire alors le point C. نكات يحب يبين اللي OA cassé est un parallélogramme. باهي برشا. دونك جيست لحظة عندنا OA cassé est un parallélogramme. دونك يحب يبين هذا est un parallélogramme. OA cassé est un parallélogramme équivalent, il est OA, le vecteur OA égale le vecteur CK. Ok? Donc, باش نبينوا اللي OA cassé est un parallélogramme, لازم نبينوا اللي OA égale à CK. نحسبوا لا فيكس نتاع لي دي فيكتور اللي كان نحسبوه ZOA sur Z CK égale ZA moins ZO sur ZK moins ZC. دونك نهبط لوطا ونعوض. دونك عندي ZOA sur ZCK égale ZA اللي هي D exponentielle pi sur 6 moins ZO اللي هي 0 sur ZK اللي هي moins 2 دونك moins ZC باش تكون كيما هيك. حنا عندنا ZA plus ZC égale moins 2 donc ZC égale moins 2 moins ZA. ok. donc نكاتي عندي moins 2 moins 2 moins ZA. ok. égale D exponentielle pi sur 6 sur moins 2. هذيك ندخل لما ندخل دونك نكتب شوري لي بلس دي بلس زد ا وزد ا هي دي اكسبونسيال اي بي سر 6. واضح؟ نجم نعمل سامبليفيكاسيون نقول موان دي موان دي دونك باش تقعد لي ايكال دي اكسبونسيال اي بي سر 6 سير دي اكسبونسيال اي بي سر 6 ايكال ا. واضح؟ باهي دونك تو بينا اللي زد او ا sur Z CK égale 1. Équivalent, il est ZOA égale à Z CK. Équivalent, il est OA égale à CK. Madame les deux vecteurs sont égaux, alors OA
KC est un parallélogramme. واضح؟ دونك بينا اللي لافيكس دي دي فيكتور سون ايغو. مادام لافيكس نتاع دي فيكتور سون ايغو معناها اللي دي فيكتور هذوك ايغو. مادام لي دي فيكتور هذوك ايغو معناها او ا كاسي est un parallélogramme. به بعد كده جينا كونستروي لو بوان سي. دونك عندي او ا كاسي est un parallélogramme. دونك سي ان برانسيب باش تكون جي هذه نقولوا مثلا نيكاتي. اوكي دونك نيكاتي عندي او ا كاسي est un parallélogramme. واضح؟ دونك سي يلزم تفيريفي اللي او ا كاسي est un parallélogramme. اون برانسيب واضحه. دونك يلزم الفيكتور او ا يكون الايجال الفيكتور سي كا. اوكي به كيستيون سي. دونك عندي سوا لي بوان دي دافيكس زد دي ايجال ان ديمي زد سي او كاري كونستروير دون لانكس لي بوان دي. به جيست لحظه. به عندي زد دي ايجال ان ديمي زد سي كاري و زد سي est une solution de l'équation E. Ben, madame, si ZC est solution de l'équation E, alors I il est lié de مثلا C G avec G un point d'affixe. شنو l'affixe نتاع G؟ سموه مثلا ZG égale 1 demi ZC au carré. به منين جبت هني الحكايه هذه اي اللي مليي دي سي جي افيك جي اللي بوان دافيكس زد جي ايجال ان ديمي زد سي كاري. به هذيك نرجعوا فوق شوي. هني كاتي عندي اي اللي مليي دي امان سي سالمون سي زد ايت اون سوليسيون دي ليكواسيون والافيكس نتاع الام هو زد والافيكس نتاع الان هو ان ديمي زد كاري. معناها تو اذا كان عندي سي ني عندي سي فهذا الام عندي سي. به عندي السي سوليسيون دي ليكواسيون او. اوكي الور اللي كان نمشي في السنس العكس. الور اي اللي مليات دي سي جي وشنو هو الفيكس نتاع جي هو ان ديمي زد سي او كاري. اوكي دونك انا كيتي خدمت بالسونس لانفيرس في الحكايه هذه في الحكايه اللي عندي هنا كاتي. اوكي عندي سي عندي زد سي سوليسيون دو ليكواسيون اي. الور اي اللي مليات دي سي جي avec J et le point d'affixe un demi ZC au carré. Donc نكاتي الجي باش تطلع اللي هي ايجال زد دي. اوكي دونك الافيكس نتاع بوان جي هو ايجال لافيكس دي بوان دي. معناها دونك وصلت نكاتي اللي اي ايجال مليي دي سي دي. فهمنا؟ دونك هذه البوان سي وهذه الاي عندي الاي مليي دي سي دي. دونك اون برانسيب دي باش تكون من الجهه هذه. اوكي دونك دي مثلا نقولوا تكون هنا كاتي. دونك هذه البوان دي والاي هي المليئة دي سي دي. اوكي bah, donc quatrièmement A قلنا écrire 1 plus I sous forme algébrique sous forme exponentielle on déduire que ZA fois ZC égale. فهي جيست نبدأ بال 1 plus I ساعة. donc quatrièmement 1 plus I égale racine de 2 fois racine de 2 sur 2 plus I fois racine de 2 sur 2 égale racine de 2 exponentielle I pi sur 4. اوكي دونك هذه فورم الجبريك نتاع الام بلس اي. بعد كده يحب زد ا فوا زد تي ايجال دي دي فوا راسين دي دي بلس راسين دي 6. دونك دي فوا راسين دي دي بلس راسين دي 6 فوا اكسبوننسيال اي 5 بي sur 4. اكسبوننسيال اي 5 بي sur 4. دونك هذه 5. به دونك كيفاش تبدا الحكايه بالضبط؟ زد ا فوا زد تي ايجال تي سير ا. علاش؟ على خاطر زد ا و زد سي هما لي دو سوليسيون تاع ليكواسيون اي. دونك ايجال
بالنسبة لل A1 donc والسي هي موان دي فوا 1 بلس راسين 3 فوا 1 بلس اي. دونك نكتب باش نعمل موان دي فوا 1 بلس راسين 3 فوا 1 بلس اي. اوكي باهي باش نخليها دي فوا 1 بلس راسين 3 وال 1 بلس اي باش نعوضها بالراسين دو 2 فوا اكسبونونسيال اي بلس 4 وهنيكاتي عندي موا دونك عبارة عندي موان زان الموان زان باش نعوضها كيما هكا اكسبونونسيال اي بي. اوكي عندي ال 1 égale exponentielle i0 le moins 1 égale exponentielle ip. اوكي دونك نكيت الموا هذه عوضتها بالاكسبونونسيال اي بي الحكايه هذه به ايجال دونك ايجال دو به اذا كان ندخل راسين دو 2 دونك نكيت باش تولي عندي راسين دو 2 بليس راسين دو 3 فوا راسين دو 2 دونك راسين دو 6 اكسبونونسيال اي به بي سر 4 بلس بي دونك هذه نجم نكتبها كيما هكا 4 بي سر 4. اوكي دونك تولي بي سر 4 بلس 4 بي سر 4 دونك 5 بي سير 4. اوكي هذه الحكايه اللي وجه عليها دونك هذه زد ا وزد سي. دونك اذا كان تعدل الكيستيون الاخرانيه دونك انا كي يحب مونتري كي لي بوان او ا اي بي سون الينيي كي هذه خدمنا عليها برشا. جيست نشوف الكيستيون شنو هو دونك كيستيون بي او ا اي دي سون الينيي équivalent اللي او ا et OD sont collinéaires. دونك يلزمنا نبينوا اللي لي فاكتور او ا اي او دي سون كولينيير مادامهم كولينيير وعندهم ان بوان كومان اللي هي او دونك لي 3 بوان او ا اي دي سون الينيي. باهي هذيك نحسب الفيكس نتاع زد او ا سير زد او دي ايكال زد ا موان زد او دونك شكون 0 زد او مش لازم نكتبها سير زد دي موان زد او دونك سير زد دي. اوكي ايكال زد ا سير ان ديمي زد سي او كاري. اوكي دونك خاطر اذا كان نشوفوا لابيكس نتاع البوان دي دونك لابيكس نتاع البوان دي هو ان ديمي زد سي او كاري. باهي تو باش نعمل باش نضرب من فوق فوا زد ا او كاري مولات فوا زد ا او كاري. اوكي دونك باش نضرب من هيك فوا زد ا او كاري مولاتها فوا زد ا او كاري دونك شمش تولي ايكال زد ا. اوكي هيك الان ديمي نجم نرجعها ل زد سي او كاري فوا زد ا او كاري ايكال دي زد ا. اوكي سير زد سي فوا زد ا كلها او كاري ايكال دونك دي نعوض زد ا بدي اكسبونونسيال اي بيسر 6. اوكي سير به زد سي فوا زد ا دونك حسبناها تو لقيناها ايكال الحكايه هذه دونك دي فوا راسين 3 بلس راسين دي 6 اكسبونونسيال اي 5 بلس 4 دونك دي فوا راسين دي 2 بلس راسين دي 6 اكسبونونسيال اي 5 بلس 4 كلها او كاري دونك ايكال 2. به تو دي كندخل الاكسبونونسيال دونك دي بيسونس 3 دونك خلينا نكتب دي بيسونس 3 دي فوا دي بيسونس 3 اكسبونونسيال اي تولي بي سور 2 علاش خاطر 3 باش تهبط هني كيتي دونك تولي 3 سور 6 3 سور 6 هي ان ديمي دونك اي بي اي 3 بي سور 6 باش تولي اي بي سور 2. واضح سير دونك دي عندي راسين دي 2 بليس راسين دي 6 هذيك كلها باش نخليها او كاري به اكسبونونسيال اي 5 بي سور 4 او كاري دي هذيك العاده باش تهبط هني كي تحط 5 بي سور 4 باش تولي 10 بي سور 4. اوكي 10 بي سور 4 باهي 10 بي سور 4
نجم نكتبها كيما هكا with p sur 4 plus دو بي sur 2 دو بي sur 4 إيكال باهي هذه باش تعطيني دو بي بليس بي sur 2 يعني دونك كي كنتي نعمل سامبليفيكاسيون بال 4 باش تقعد لي دو بي كي كنتي نعمل سامبليفيكاسيون بال 2 باش تقعد لي بي sur 2 دونك هذه كلها كونغري ا بي sur 2 ميدولو دي بي باهي دونك نكمل هنكيتي دونك إيكال باش تولي دي بويسونس 4 sur 2 racine de 2 plus racine de 6 كلها au carré الفوق باش تقعد لي اكسبونونسيال اي بي sur 2 والنقطة كيف باش تقعد لي اكسبونونسيال اي بي sur 2 دونك هذه كلها الاكسبونونسيال 10 بي sur 4 باش نعوضها بالاكسبونونسيال اي بي sur 2 خاطر 10 بي sur 4 هي كونكري ا بي sur 2 موديلو دي بي دونك كيف باش نعمل اكسبونونسيال اي بي sur 2 باهي نجم نعمل سامبليفيكاسيون دونك بالحكاية هذه والحكاية هذه باش تقعد لي إيكال دي بويسونس 3 خاطر نكتب باش نعمل سامبليفيكاسيون بال 2 سي راسين دو 2 بلس راسين دو 6 كلها او كاري ابارتيان ار مادامها ريال بير alors OA et OD sont collinières et ont un point commun اللي هي O alors O A et D sont alignés واضح دونك بينا اللي دي فيكتور هذوما كولينيير علاش كولينيير خاطر لا فيكس نتاع الفيكتور سير لا فيكس نتاع الفيكتور الاخر ابارتيان ا ريال بير مادام ريال بير معناها لي دي فيكتور سون كولينيير ومادام كولينيير وعندهم بوان كومان دونك لي 3 بوان باش يكونوا الينيي واضح دونك هذه كوريكسيون تاع ليكزرسيس دي تاع باك سيونس 2020 اوكي دونك تو ولاو عندنا 3 زيكزارسيس كومبلكس نتاع باك كوريجي دونك اون برانسيب معناها ينجمعوا لكم باهي ان شاء الله يكون كل شيء واضح. اذا كان عندكم اي حكايه سؤال ولا اقتراح ولا حاجه دونك نجم تقولوا في كومنتير ونكمل ان شاء الله الفيديو الجاي.